الحمد لله الذي جعل الإحسان إلى الخلق من أعظم القربات، وجعل خدمة الناس من أحب الأعمال إلى رب الأرض والسماوات. والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الخاتم الذي كان في خدمة الناس حتى قال عنه ربه: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقولوا للناس حسنا. وقال تعالى في مقام آخر: وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. صدق الله العظيم. إن لي بهجة وسرورا بأن أتواجه بين أيديكم الأجلة، ولا سيما ساداتي وكرمي من الأساتذة المبجلين المكرمين الذين قد أكرموني بإلقاء خطبة وجيزة حول موضوع خدمة الخلق روح الإسلام. يا شبان الأمة الإسلامية، إن الإسلام دين شامل يهتم بجميع جوانب حياة الإنسان، وقد جاء ليحقق العدل والرحمة والخير في الأرض. ومن أبرز مظاهر هذا الدين العظيم خدمة الخلق، فهي جوهرة الرسالة المحمدية وروح الإسلام، حيث يتجلى فيها المعنى الحقيقي للإحسان والرحمة والتعاون بين البشر. أيها الطلبة العظام، إن خدمة الخلق تقديم العون ومساعدة للناس في أمورهم الحياتية والدينية دون تمييز أو تعصب، وهي تشمل كل أنواع الإحسان من إغاثة المحتاجين وكفالة الإيتام ومساعدة المرأة ونشر العلم وتعليم الجاهل والدفاع عن المظلوم وغير ذلك من الأعمال التي تعود بالنفع على المجتمع. سماحة الأعزاء، لقد حث القرآن الكريم على خدمة الخلق وجعلها جزءا من عبادة الله، حيث قال تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. فالتعاون في الخير وخدمة الآخرين هو من أوامر الله التي تؤدي إلى بناء مجتمع قوي ومترابط. السنة النبوية تزخر بالأحاديث التي على خدمة الخلق، ومن أبرزها قول النبي صلى الله عليه وسلم: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خير الناس أنفعهم للناس. وهذا الحديث يبين على أن خير الإنسان يقاس بمدى نفعه للآخرين. أحبتي في الله، إن خدمة الخلق في الإسلام تتنوع وتشمل كل أنواع الإحسان، ومن أهمها خدمة المحتاجين والفقراء، وإطعام الجائعين، وكسوة العارين، وتوفير المأوى لمن لا مأوى له، وهي من أعظم القربات. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الساعي على الأرملة والمسكين كالمجاهد في سبيل الله.
وكفالة الإيتام هي من أعظم القربات. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا وكافل اليتيم في الجنة هكذا، وأشار بالسبابة والوسطى. أما خدمة الخلق فهي جوهرة الرسالة المحمدية وروح الإسلام، وهي دليل على إيمان الفرد وصدقه في اتباع تعاليم الدين. وفي الختام فلنحرص جميعا على أن نكون ممن يخدمون الخلق حتى ننال رضا الله في الدنيا والآخرة. اللهم اجعلنا من الذين يرحمون عبادك، ووفقنا لما فيه خير الدنيا والآخرة. وصل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام.